السلام عليكم، كي المشاهدين؟ لاباس عليكم؟ كي مع الصحيحه؟ كلشي لاباس؟ شكرا لكم وشكرا على المتابعة ديالكم. اليوم جيت نعطيكم واحد البريوات ساهلين وبساطين، يعني يمكن لاي واحد يوجدهم. نتمنى ان يعجبوكم. والحشوه، المهم نعطيكم الحشوه اقتصادية وانتم ديروا اللي عجبكم، ديروا اي حشوه اخرى. نعطيكم على الفكرة وانتم تتبعوا. تابعوني في المقادير. شديتها وسلقتها، شديتها سلقتها وعركتها هكايا، يعني بطاطات. انا درت خديت جوج بطاطات، شديتهم وعركتهم. هنا غندير معاهم شوية البصله الخضاريه مشحراها، ندير معاهم غير شويه، ندير معاهم شوية الربيع. هنا غندير معاهم هاد العطريه ديال الحوت، هذه كتجي زوينة هاد العطريه هذه. اللي عنده اللي ما عندوش كيدير غير شوية التحميره وصافي. شوية التحميره درتها هنايا، هذه عطريه الحوت كتجي فيهم زوينة هاد العطريه هذه. العطريه هذه راه كتباع. هنايا غندير معاهم هذه شوية الثومه من السما، ها هي شفتوها الثومه من السما، نديرها معاهم. غندير معاهم واحد المنسم اخر ديال الحوت، حتى هو ديال العطريه ديال الحوت. يعني اللي عنده، هي دابا هذه مولات متوفرة عند العطاره كلهم، يعني متوفرة كل هاد العطريه ديال الحوت. انا بغيت ندير هاد المنسمات كيجيو زوينين. هنا غندير واحد شوية ديال الفرماج، غير شوية باش كيعلكها. هنا شوية الملحة، وهنا شوية الابزار، شوية هكا حيت هذاك الثومه فيهم، غير نزيد شوية باش كيجيو بنان. وهذه غادي نزيد عليها هاد ال crevette grises، هو شديتو كتنقيه بحال هكا، شديتو غير نشفتو في المقله كيتنقى بحال هكايا. كنحيدو له هادو، كنخليو له هاد الرويس هذا هكايا، نخليو هاد الرويس باش نغسل هادي. هاد الكروفيت نديرو شوية العطريه تاع الحوت، غير شوية هكايا باش كيتنسم، شوية المليحه صافي باش غنسمو هكايا. انا درت لكم دابا غير شوية شوية، كندير لكم غير شوية باش نوريكم الحشوات. بزاف تاع الناس كيقولوا ما ديرناش حشوه كبيرة باش حنا كنبغيو غير شوية. درت لكم دابا على حساب قياس، حساب قياس رابعه داكشي. المهم كل حاجة دابا هادي غنخلطها مزيان تتسجم مع بعضياتها ونرجع معاكم. انا جيت باش نطوي معاكم. هنايا راني قطعت الورقة هكا شرائح طوال، يعني تبارك الله كلشي كيعرف يقطع الورقة. انا درت هاد الحشوه، يعني اللي بغى يديرها بشي حشوه اخرى يديرها، اللي بغى يديرها بالخضره يديرها، اللي بغى يديرها بال vermicelle يديرها. المهم انا عطيتكم هاد الطريقة هادي. هنايا كديروا هادي هكايا، تبغوا عاوتاني هادي هك، تجيبوا هادي هك، كتبقى هادي خارجه هكا باش كتعرفوها راه هي فيها الحوت، يعني راه فيها. هنا كنجيبو الزلافه فيها العجينة او البيض او اللي عندكم، كتلصقوها كتجي على هاد الشكل هذا هكا. ثاني كنجي دابا كنشد هادي نديرها هكايا صافي، كديرها هكا وتجيبوها هكا هكايا، كتمشيو معاها وهي كتبقى هادي هكايا. جاتكم طويلة قطعوا. صافي وكنمشيو على هاد الشكل هذا، كيجي فيها هاد المنظر زوين هكايا. انا المهم عطيتكم غير الفكرة وانتوما الحشوه، يعني اللي بغى يدير شي حاجة اخرى يديرها واللي ما بغاش ماشي ضروري بطاطا، ضروري ديروا بطاطا. صافي غنستعمل بحال هكايا. صافي غير باش كنسدها هكايا باش كتجي. انا نعاود معاكم حاجات اخرين. غير ديال البصله، سمعوا كنتي اش دايرة بالغوت، كتخلينيش كاع نصور ولا ما كتخليني. هنا غنديرو هادي الكروفيطه هكا، وهادي حتى هي هكايا، هادي حتى هي هكا. صافي حنا كنطويو بحال هكايا، كنديرهم بحال هكايا، كنجي لهادي وكندير لها هكايا، نعاود ندير لها هكايا، نعاود ندير لها هكايا، عفوا هكايا، نعاود ندير لها هك، كتجيو ديروا لها عاوتاني هك هك، وصافي وتقطعوا الورقة. صافي الا جاتكم هنايا تخشيوها في هذه هكايا وتشدوا هذه هكا. صافي وها هي شفتوها كتجي بحال هكايا. صافي تاني غندير هذه تاني ندير لها بحال هكايا هكايا. صافي تجمعوا هاد الحشوه هك باش تدخلوا، حيت ما عمرتهم بزاف، درت هاد الورقة كبيرة وعمرتها. نتوما الا بغيتو ديروهم صغار من هكايا ديروهم، بغيتو ديروهم كبار ديروهم، يعني على حسب كل واحد ويدير اللي عجباتو. صافي وغنشد نسدهم هكايا. صافي ثاني غنجي هادي ثاني ندير لها بحال هكايا هكايا. الكروفيطه ديما نعوجوها معاكم كما تعوج تعوجوها. صافي دابا غنستمر تنكملهم ونرجع نطيبهم نقليهم معكم وتشوفوها هنايا ثاني ديروا السمسه. صافي دابا غندير هكا معلقه البطاطا، هادي كتجي بنينه، هاد البطاطا هادي كتجي بنينه بزاف بحال هكايا. نعطي داكشي علاش عطيتها لكم، هي كتجي بنينه مع هاد الحوت، وكل واحد عاوتاني الحشوه ديالو اللي بغا يدير يدير، المهم كل واحد يدير على حساب طريقته. صافي هكايا وكتبقاو مستمرين هكايا. طويلة قطعوها بالمقص. صافي هانتوما هكايا غنستمر تنكمل ونرجع معاكم. انا كنقلي فيهم كنت الزيت هادو، كنت درتهم في الفران غتخرج لكم مع البطاطا في الفران، انا كنقليهم. صافي دابا غنبقى بحال هكا تنقليهم ونرجع معاكم. هما بعد ما طيبتهم هما شفتوهم كيجيو مقليين، كيجيو على هذا الشكل هذا هكايا، كيجيو زوينين كيجيو راقيين. كتحطوا معاهم اي صلصه اللي بغيتو نتوما تحطوها معاهم. المهم عطيتكم اقتراح الناس اللي كتخدم وداك الشيء، نتمنىهم يعجبوهم. هما هذا الشكل ديالهم كيجي بحال هكايا، كاين اللي كيبغي يديرهم واقفين يديرهم، كاين اللي بغى بحال هكا يديرهم. هما كيجيو على هذا الشكل هذا هكا زوينين. ونتمنىهم يعجبوكم. السلام عليكم، وديروا لنا j'aime و commentaire. Bye bye.